مرحبا شباب، كيف الحال؟ ان شاء الله مناح. اليوم لعبتنا زي ما شايفين راح نلعب روبلوكس جوا لعبة الزومبي، وان شاء الله تعجبكم اللعبة. حطوا لايك وحطوا اشتراك وحطوا علامة الجرس. نجيبوا هالتيشيرتي. يهو إلي عن طريقها كلب. المهم في عندي لاكس. اوكي ايزي. هذه اللعبة لازم نفتح ابواب ولازم نفوز باللعبة. هذه اللعبة هي. اخ ينفع. اوكي وين الزومبي؟ وينهم خيوفين؟ لسه قبل شوي قتل جيش زومبي. وين الزومبي؟ تعولنا. باب مش علي. ابقع. اخ وين الزومبي؟ خيوفين طلعوا. بدري. هاي اتوقع الثالث يا الثاني. الثانية او الثالثة. وينهم الزومبي؟ اعطيهم هيك. فتح الباب ما شاء الله عليه. مش علي، معيش مصاري. هلس. وينهم الزومبي؟ اي المهم وين كنا بدنا نقتل زومبي صح؟ كيف بس يتحلق كلب الراس بتضحك صح؟ يلا تعالنا يا الزومبي، تعالنا يا المنوب. أخيرا صار معي فتحوا اسحب على الزومبي. فتحوا. سمعت الصوت. فتحوا اتوقع صح؟ يب فتحوا. توقعاتي الصح 100. ايش راح يطلع لي؟ في عندي لاك صح؟ هاتوا بس امفور. الله عليك على الامفور ال15. يلا تعالي يما. الو مرحبا. شكرا على البعرف ايش. ناس إلمر تمزح. ايزي. نفتح الباب للفريندز. ممتاز هذا المطلوب. وينكم يا زومبي؟ ها وينكم؟ المرحلة 1 و2 و3 بتكونوش موجودين ما شاء الله. هم مبلعين اصلا. ايزي. بس نسكر الشباك عشان ما يدخل الزومبي. والله عليك عالكابون. خلينا نلوت بالاول. طيب ليش تحط ماء سير نار؟ لساتنا معنا طلع. يما من وين اجوا؟ يلا على الاقل بتموتوا. ها لا ضحكة شريرة. خلاص اسكت. عمو بنفع تزيح. بدي اشتري سلاح احسن منه. المهم ادوي. يلا ادوي. يلا اعطيني سلاح قوي. اعطيني. وينه؟ اوف شotgun. هاتوا بدي اياه. احسن شotgun في العالم هذا. حقه 1000.
شريته ب900 كيف بس. المهم هي الشتقن هذا قديش؟ اوف ارخص. تمزح، كان ب1000. ايش خلاه رخيص؟ وين الزومبي وينهم؟ نلحق عليهم الانستكال. المهم راح الانستكال للأسف الشديد. المهم ليش فضلنا نحكيها كتير ما بعرف. هلا وين الزومبي؟ تعولي معي شotgun. شكلهم خايفين من الشotgun اللي معاي. تعالي هدي شوتي. وينكم؟ الله غلط. روح. ايه روح. اوف هذه المرحلة السادسة شكلها صح المرحلة السادسة. اوف إلنا 6 دقايق بنصور وستة المرحلة. رقم 6 المرحلة. واو شباب، هنا نهاية مقطعنا. ان شاء الله عجبتكم. يلا باي. امزح. روح الي. مش منيح. العنفور احسن. يلا شو بدنا نسوي؟ في واحد ميت هناك او نايم بالاخص. يلا هني جاييك شوية، بس اعطيني 10 مليون ساعة بجي. وقف مزعج. حتى نروح فوق ندور على زومبي. المرحلة السابعة لنا هنا. مش مكتوب عند السادسة. مرحلة 1. مرحلة 7. مرحلة 7. ايش في؟ احلى كبوم في العالم. سوالف تليبورت انا بعرف مين. مش حكيت لكم بعرف وين؟ ازاي دوري انا الوحيد اللي ما اخذت سلاح منيح. اخيس سلاح في العالم خذوه، بديش اياه. ايوه نضلكم عند الصندوق عشان ما نموتش، عشان اذا واحد مات نروح ننقذه بسرعة. 5 ثواني. حلو بس الجيم كأنه حميتك. شباب إذا بدكم أنزل لعبة ثانية غير غير روبلوكس بس اكتبوا في الكومنتات. لعبة حلوة، لعبة قصدي سلاح حلو. نقدرش نسوي مصاري. لا سلاح تجميع منيح. لا عن جد سلاح تجميع فلوس. هاي شايفين؟ لا بطلت دا اجمع. استر بسرعة استر. دبل كيل. كيف بس؟ احتراف. يلا سلاح منيح. هلا وين راح؟ ابي اشتري منه هلا. لازم رسم. تذكرت وين برسمه.
وين بروح؟ هللويا. ايه وينه؟ اهدى انت. انا بدي اشتري من الشيست. روح. اي قصدي انا بدي اشتري سلاح. اشتري اوف على اخر ثانية. اقتل. سلاح تجميع ممتاز. بعطيني 130 لما اقتله. اوف انستكيل ممتاز. ايه ايش في؟ في عندي لاكسنا. صار معي مصاري كتير بسبب الانستكيل. هيا ما قلناك انت كده ايش اسمه؟ وقف. معي 7000. انا معي شيء بالنص. بس تتأكد. معي 7000. لا بدك اياه؟ ما بدي اياه. وين المنوابز؟ بدي مصاري، بدي فلوس. ليفل 9 ممتاز. هلا بنقدر نلوت منيح. هدي شوتي. اوف 12 دقيقة لما نسوي. شباب اذا بدكم جزء ثاني من هذا بس احكوا لنا. المشكلة بقدرش اصور اكتر من 15 دقيقة. إذا بدكم جزء ثاني من اللعبة هاي حطوا لايك واشتراك. يلا معنا كم دقيقة نصور. دبل بوينتس. هاي فيش انستكل. أنا ناس شفتهم بحياتي قبل ما هلا بعرفش ايش اسوي فيها. شكرا. عفوا. يلا يصيروا تحكي ما شاء الله عليك. سلاح منيح بس خايس بنفس الوقت. ليش مش عارف. خد لك. لا تمزح. يلا بس اطلع لي سلاح منيح. مش اللي بس تطلع لي سلاح منيح. اعرف وين راح. شوفوا. لا اعرف وين راح. اوف ليفل 16. واو. او ماي جاد. عارف وينه بس انا ليش اتخربطت مش عارف. مش حكيت اعرف وينه. يلا سلاح حلو. اوكي شباب هون نهاية مقطعنا. ان شاء الله عجبتكم المقطع. اذا بدكم جزء ثاني حطوا لايك واشتراك. يلا باي. حطوا لايك.